عماد، عماد، لك عماد، وينك انت يا زلمة؟ لك انا اللي وين، انت اللي وينك؟ انا وين؟ انا ليكني. لك شلون تارك باب البيت مفتوح؟ عليم الله انت غريب الطوارئ. غريب شو؟ الرواطئ، غريب الاطوار. غريب الاطوار. لك وينك وينك؟ لك يا زلمة وقعت من ايدي الفرشايه. ايه ايه من البرندة نزلت بدي اجيبها. سلامو تعيش وتجيب يا نادر. بس مو تبهدلوا مثل هذيك المرة، ما عندي غيرها هي البدلة. ها ولو يا نادر، خلص بعيوني. شو رايك هلا بكاسه شاي اكرك عجم هيك نروق فيها انا وانت؟ بشرفي بوقتها. يلا فوت ساوي لنا بريق شاي لحتى انا اخلط البدلة. يلا. شو؟ البدلة بعلقها وبخلط الدهان. يلا وان. على كل الاحوال انت ما بتتعاشر بالنسوان ولا بتشاكر، ليش وقت الروسيات قليله شو عملت؟ ايه ايه وقت الروسيات قول لحالك، مين اللي دق لك وقال لك تعال سقسق؟ انت قلت لي تعال تسقسق، امطن ومشيت لحالك، يخرب بيتك من حالك. وصار لك ساعتين ثلاثة نازل رغي قطة وقطه وما بعرف شو وكذا، لك عرفنا عليها لك ارجنتي، شو بك والله احمد اخذ اختي. عرفنا نجيبها لعنا على المحل مسترزق منها بقرشين ثلاثة، والله حرام بركي بتاخذ لها شوية زرار من عنا. لك شو زرار وشو كلف وشو قصص؟ لك قطة عم اقول لك قطة، شو لحام انت؟ هي بدها شخط لحمه بعظمة. لك حاجة مزح، شو شخط وقطع ولحمه بعظمة؟ لك ايه ايه ابو ليلى، قطة قطة هي بعدين بدها قط محرز. لك لا انا هارون، انا مو بس هارون، انا نمر نمر. يا حي رعبتني بالله. شو هذا؟ ابو ليلى شو هي؟ في شي صوت عم تسمعه بالسيارة؟ انت الكوليات تبعك مغيرة؟ لك مو كوليات مو كوليات، لك ليكون قطة مصورات عندك مضروبة. لك مو قطة مصورات، سمعان شي صوت قطة؟ قطة ما قطة، شو قطة؟ والله اي والله صوت قطة ما ليكون على فكرة كأنه صوت قطة. لك وليه شو طبع يا أمي وليه؟ أبو ليلى، أبو ليلى بحياة أبوك زين شو؟ شو القصة؟ قال لي في قطة يمكن هون عصيان. قطة شو وين؟ هون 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 عم بسمع صوتها بس تحت الكرسي. اوعى لقيتها؟ كبها كبها عم تساوي هون لك درسوني. ليك كبها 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 كبها. لا أبو ليلى كل شيء لا تلمسح، كبها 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 بحياة أبوك. ماشي الحال أنا بورجيك مشان تاني مرة تضرب ندالي يا عمو. يلك تعال خذ هي قطة إلك، إيه دير بالك عليها ربي عباد. شفت حالك شلون مثل الصرصور بتخاف؟ خذ امسك المفتاح، خذ شبك كلها هجت. خلص يعني اكيد اخذها. لك يبليك بقتلك يا ابو ليلى، يبليك بقتلك. هلا بتجي القطة اوان بركة. يامو يامو على القطة ليك اجى جابها رد رجع الولد كل الله.